السلام عليكم. اليوم جيت نشارك معكم هذه الوصفة طبيعية 100%. وهذه الوصفة ما خصهاش يضغطكم نهائيا من الدار، حيث الصراحة كتعالج بزاف ديال الأمراض وصحية. وعاد كيف ما كتعرفوا فصل الشتاء الناس كاملة كتعاني من نزلات البرد، من السعال، بزاف ديال الأمراض. واليوم جيت نشارك معكم هذه الطريقة ديال التين المجفف مع الزيت. المهم اش غنقول لكم، هاد الوصفه دائما خصها تبقى لكم في الدار، ودائما عملوها لوليداتكم، حيث الصراحه كيساعد في علاج مرض السعال الديكي. التين المجفف عنده بزاف ديال الفوائد، غنذكركم بعض منها. هو انه يحافظ على صحه العظام، يساعد على انقاص الوزن، مقاوم طبيعي لمرض السكري، يحسن عمليه الهضم، يحافظ على صحة القلب، يوازن تركيبة الدم ويمنع تخثره، يحارب الضعف والإرهاق العصبي، بديل للإسبرين وينشط وظائف المخ، يعالج الالتهابات الحلق والشعب الهوائية والمثانة. لهذا قلت لكم دائما هذه الوصفة تكون عندكم في الدار، اعطيوها لوليداتكم على الريق، حيث الصراحة بالنسبة للأطفال اللي عندهم السعال، وخا يكون سعال ديكي يعني كما كنقولوا ديك السعلة الناشفة، اعطيوها لهم على الريق. كتشبروا يعني واحد الكرموسة من بعد ما كتعملوا هذه الطريقة هذه اللي نوري لكم هنايا، كيبقاو ياكلوها على الريق. الصراحه بالتجربه عملتها لوليداتي، وحتى انا كانت فيا السعله، يعني ديك السعله ناشفه، والحمد لله ارتحت وجبرت على هذا الكرموس. هنا كيف ما كتشوفوا اول حاجه كنقي الكرموس المجفف او لا الشريحه او لا التين المجفف، كل واحد شنو يعني كيقول. هنا كنقيوها بالنسبه من الداخل ديالها، الا كانت فيها شي حاجه كنقيوها وكتخليوها كتفتحوها بهذه الطريقه هذه، وكتعملوها في واحد القرعه. طبعا اللي كتكون القرعه معقمه او لا كتستعملوها في الدار. هنايا صافي كنبقى نفتح ونقي بهذه الطريقه هذه على حسب الكميه انا اللي بغيت. صافي يعني طريقه سهله طبعا. كنتمنى تجربوها وتردوا عليا في التعاليق، تخلوا لي الراي ديالكم فيها. انا مأكده الصراحه اذا جربتوها ما غاديش تبقى تخطاكم نهائيا من الدار، حيث هذا هو الدواء البارد كما كنقولوا، وهذه الطريقه اللي غادي تخلصوا نهائيا من السعله. بالنسبه للتين انا ما غاديش نعمله غير بوحده، غنضيف له واحد شويه الزعتر، وغادي نعمل معاه حتى الثوم. انا بالنسبه للثوم غنعمل الراس ديال الثوم كامل، الثوم حمراء. كما كتعرفوا حتى الثوم عندها بزاف ديال الفوائد هي والزعتر، ولهذا غادي نعملهم مع بعضهم في هاد القرعه. وغادي نضيف عليهم واحد المكون اللي هو اساسي وضروري، وهو زيت الزيتون اللي غنضيفه على هاد المكونات. وغادي نغطي مزيان بالزيت حتى يتغطاو بالزيت. من بعد غنخليهم مده اسبوع، يعني 7 ايام. وراها غادي نبقى نعطيها لوليداتي على الريق في الصباح، وملي كيجيو ينعسوا كتشبر واحد الكرموسه كتهزها بديك الزيت ديالها وكتعطيها لهم. انا مأكده راها غادي تنفع وليداتكم وغادي تنفعكم حتى نتوما، وحتى هي يعني مزيانه بزاف كتقوي المناعه. كنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم واصدقائكم باش كلشي كيستافد، وكدعم الفائده على الجميع. واللي مريض يشوف هذه الوصفه ويعمل بها، صراحه راها عن تجربه، وكنتمنى الشفاء للجميع، واللي مريض الله يشافيه. هنا كيكون سلام معكم فيديو اليوم، كنتمنى يكون فيديو مفيد. المهم استنوني فيديو جديد، بسلام عليكم.